قاعدين على الزاوية. يما كنا قاعدين على الزاوية، مر باص سريع. اجا صار يسبسب، اجا لما صار يسبسب عليه رمينا حجار عليه، رجع. يوم ما رجع اجا بقول مين اللي رمى حجار؟ قلنا له احنا. قلنا له ليش بتسبسب؟ اجا يما بيحكي حر انا هيك سوري وبدي اسبسب، بدي ادعس على الاردنيين. اجيت يما هيك اجا رفع علينا بم. قلت له طب ليش هيك ترفع البم؟ قال انا سوري بدي ارفع البم. كان معه اثنين اردنيين وقفوا معه. يما وقفوا معه هيك تهاوشنا وهاي، رفع البم سحبه. يوم ما سحبه كان بده يطخ لابوه لابو اسلام. اجى ابو اسلام وقف قباله، فطخ اسلام. لما طخوه اجوا فلوا خلوا الباص. وذبحوا لاسلام، كملوا عليه وفلوا. مين ضربك؟ ضربوني يوم ما زحت معاه الماسورة، ضربني بعيني، هون وحدة هون وحدة.